هلا والله حبايب قلبي، السلام عليكم. شلونكم؟ شو اخباركم حبايب قلبي؟ صار لي تقريبا بالخمسة اشهر هيجي تقريبا تركت الطيور، ما عندنا ولا طير. تركت الطيور كلها لين ما بقى واهز. حبايب قلبي اريد تقترحوا لي اقتراحات شجب من حيوان اربيه، هنا حيوان اليف ونصور عليه مقاطع فيديو تكاثر او خلينا نقول تربية تكبير. فاكتبوا لنا بالتعليقات، لا تنسون تسوون لايك واشتراك حتى نرجع ان شاء الله نستمر.